السلام عليكم بنات، كيف عاملين؟ ان شاء الله تكون اموركم على ما يرام، ومرحبا بكم معايا في نهار جديد ووصفه جديده من مطبخي المتواضع. اليوم غادي نوجدوا واحد الطبق ايطالي اسمه اسباغيتي مارينيرو، عباره على اسباغيتي مع فواكه البحر. كيجي شهوه منه البنات. يلا هو تشوفوا معايا طريقه التحضير والمكونات. المكونات اللي غنحتاجو للطبق ديالنا ديال اليوم، كنحتاجو واحد 200 غرام ديال فيلي يكون ديال السمك ابيض. اي سمك ابيض متوفر عندكم في الدار، الحوت اللي ما فيه شي شوك كتقطعوا طريفات صغارين، يعني هيدا مربعات. وكنحتاجو كذلك قول واحد 300 غرام ديال الكالامار، وكنحتاجو ميخيونيس والميخاس، يسمحوا لي هادو ما عرفتش اسمهم بالعربيه، حق باينين في الصوره، يعني القياس اللي قدرتوا عليه. وكنحتاجو كذلك غامباس واحد 200 غرام، وهنا عندي واحد نص الفلفله حمراء ونص فلفله خضراء كباري، يعني قطعتهم، احتاجت غير النص ديالهم. وهنا عندي واحد البصله متوسطه الحجم قطعتها هيدا مشلضه. وغادي نحتاجو كذلك واحد 2 مطيشات صغارين، 2 طماطم حجم صغير، وواحد 3 فصوص ثوم مقطعين صغار. ونسبة التوابل البهارات غنحتاجو فلفل اسود وملح، وغنحتاجو المعدنوس مفروم وورق غار وزيت زيتون او زيت المائدة اللي عندكم متوفر. ندوزو لطريقة التحضير. غنجيبو واحد مقله كبيره لهذا الشكل اولا طنجره اللي عندكم متوفر، غنعملو فيه الزيت وغتخليو ديك الزيت يتقلى، وغندوزو نرميو اول حاجه الخضره ديالنا اللي عندنا، البصله والفلفله ومطيشه. هنا من رميت البصل باش تقلى لي في الزيت، بغيت نربح الوقت، عملت الطنجره فيها الماء اللي غنطيب فيها اسباغيتي ديالي، وعملت فيها قطيره الزيت و2 ورق غار. بغيت نوريكم في الصوره. صافي دابا ملي تقلات لي طاحت لي البصله شويه، غنرمي لها الفلفل الاخضر وفلفل الاحمر والثوم. دابا غادي نرمي واحد ورقه ولا 2 ديال ورق الغار باش كيطلقوا لي ديك النكهه في الخضره ديالي. دابا غادي نرمي الطماطم، غنخلي كلشي الخضره مع بعضها تقلى على عافيه مهيله.
منين تراس الخضره ديالي كتقلى على عافيه مهيله، كنبقى ساعه ساعه يعني عيني ليها، كنبقى نحرك بالمغرفه وصافي. ملي كنشوفها بدات كتطلق ديك الماء ديالها وطاحت، كنرمي لها الربيع كيف ما كتشوفوا في الصوره. ودابا غادي نرمي الحوت ديالي، داك الحوت البياض وكالامار، حيت الكالامار كيعبي الطياب. دابا عاد باش نعمل التوابل، غنعمل الملحه وفلفل اسود. واحد النقطه للتوضيح، هاد الطبق ايطالي نورمالمنتي هما كيمرقوه بالبينو بلانكو، يعني الشراب. انا تفاديت هاد الخطوه طبعا. انا شنو كنعمل واحد معلقه كبيره د العصير الليمونه اللي كيتباع واجد في سوبر ماركت هنايا، او اذا ما كانش عندكم متوفر كتشبروا واحد الليمونه وكتعصروها وكتعملوا بحال اللي عملت انا. وباش كنمرق انا هاد الطبق ديالي كنمرقو بمرق سمك. يعني دابا غنزيد له واحد المعلقه كبيره د مرق السمك، حتى هو شريته واجد كيتباع في سوبر ماركت، ولكن من بعد غنخلي شويه يغلي شويه وعاد غنمرقو مزيان. يعني غنعمل له واحد الكميه ديال قول واحد كاس ونص عنبه د المرق السمك من بعد، يعني ما بانش في الفيديو. حيت علاش؟ حيت السمك ديالي كامل كيدخلوا الطياب دغيا، الا الكالامار راه كيعبي الوقت البنات كيف ما معروف. لذلك خصنا نمرقوه ونخليوه يطيب على خاطر السمك ديالنا كيف ما قلت لكم، سيرتو الكالامار. كل تقريبا واحد 30 دقيقه نص ساعه يعني نغطيوه ونخليوه واحد نص ساعه تقريبا هيدا كيطيب. هنايا دوزت باش نطيب اسباغيتي ديالي. كيف ما قلت لكم من قبل كنت وجدت الطنجره عملت فيها قطره الزيت وواحد جوج ورق غار وصافي. دابا عاد شعلت عليها ومني غلات دابا غنرمي لها اسباغيتي ديالي، مع نهرسو ما والو، غنزلو هايدا هو كيطيح راسو وصافي. غنخليه واحد 8 دقائق وغنطفيلو وغادي نعملو في الطاوه يقطر. غنعملو دابا واحد شويه د الملح حتى هي وصافي، وغنخليه يطيب على خاطرو. دابا من بعد ما جيت نشوف الطنجره ديالي جبرت الكالامار تخلو الطياب، عاد باش نرمي الكامبا ديالي وميخيونيس والميخاس، يعني هما الاخرين كنخليهم هذوك دغيا كيدخلوا من الطياب. كيف ما قلت لكم الجامبا وميخيونيس يعني الميخاس كيدخلوا من الطياب دغيا، يعني عينك وميزانك عيد تشوف الجامبا صافي دخل الطياب وميخيونيس دخلوا الطياب، يعني حتى 5 دقائق ماشي نكملها. اطفي على الطنجره ديالك. انا بغيت نشارك معكم واحد سر المهنه. هاد السيكريتو كنت تعلمته في واحد الريستورانتي كنت خدامه فيها شحال هادو، بقات فيا قاعده. كنعمل الزبده في اسباغيتي. كيف ما كيطيب لي اسباغيتي ديالي كنعملو في الشبكه يستقطر، ملي كنجي يعني قبل ما يبقى يبرد يكون باقي سخون، كنجيب الزبده كندوب فيه ديك الزبده، كنهز واحد المعلقه الزبده كيف ما شفتوا في الفيديو، وكنبقى نعبيها ونجيبها بديك اسباغيتي كامله، كنحاول ندخل فيه ديك المعلقه الزبده. عرفتي كيخلي اسباغيتي مفتوح على بعضه ما كيلصقش. بغيت نشارك معكم هاد السيكريتو صافي. هنايا دوزت نشوف الطنجره ديالي كيف ما كتشوفوا صافي كلشي طايب وكلشي 5. دابا غادي ندوزو للمرحله النهائيه وهي التقديم. شوفوا سيكريتو اخر. قبل ما كنقدم الطبق ديالي ديال الاسباغيتي، هذا واحد سيكريتو اخر بغيت نشاركو معكم. انا ما كنقدموش ديريكتامنتي، حتى هي تعلمتها في مطعم كنت خدامه فيه. كنشبر ديك الحوت والصلصه، مهم اللي طيبنا في المقلاه،
كنعمل الكميه اللي باش نغرف للناس ولا اللي باش نغرف ليلي ياك. كنعملها في المقله بحال اللي كتشوفوا، وكنهز الكميه د اسباغيتي وكنضيفها لها باش ديك اسباغيتي كيشرب ديك اللذه د الحوت، وكيشرب ديك اللذه د الكالدو د المرقه، وكيجي احسن بزاف. وها الطبق ديالنا وجد. للتزيين كنهزوا واحد جوج د ميخات ولا ميخيونيس اللي عندكم، كتعملوهم هايدا واحد الجويجات من فوق، كتدردر عليه شويه د المعدنوس طري، وبالصحه والراحه. حبيباتي، قبل ما نودعكم حبيت نذكركم اذا عجبكم الفيديو اليوم وعجبتكم الوصفه ما تبخلوش عليا باللايك وما تبخلوش عليا بالتعليق، وتقولوا لي رايكم بكل صدق حيت رايكم كيهمني، وشاركوا الفيديو وبارطاجوه مع احبابكم ومع صحاباتكم. حبا وشكرا بزاف بزاف لدعمكم لي، وما بقى لي الا نودعكم ونقول لكم خليتكم على خير، وحتى الفيديو جاي وشهيوه جديده ان شاء الله. دمتم في امان الله. باي باي عليكم.